شفت كيف ما بتاكل بالهين؟ لأنه البحر كتير صافي. سمكة البوري اللي حتى اللي جوا اللي بتركض ركض كانت على الطعم، أنجأ عم بتقرب على الخبزة لحالها. لاحظين؟ يعني هذا بسبب انه في صفاوي بالمي. هلا تبلشوا هيك شوي صغير ينقروا.